عمره ما بين وبين؟ ما بين 30 ل 38. ما بين 30 38، واخا. خاصو يكون عزب ولا مطلق؟ لا لا، يكون مطلق. ما بغيتيش حسن. عزب؟ لا. يكون يكون مطلق. عارف بالضبط. يكون شارب عقله، واخا. وهذا المطلق الا كان عنده الاولاد؟ ما عنديش مشكل، بحال بنتي. ما عندكش مشكل، واخا. المواصفات ديال هاد مولاي السلطان اللي بغيتي، كيفاش بغيتي؟ يكون غير ولد الناس ويخليني نخدم، حيت انا كنخدم على ماما، ما عنديش الوالد، الوالد متوفي ملي كنت صغيرة، وما عنديش خوتي. الطلب الواحد اللي عندي، حيت انا عندي من ورايا ماما ومورايا مسؤوليه، مورايا امي وبنتي، خصني نهزهم. امي ما غتعطينيش بنتي حيت مربيه عليها الكبده، وانا اللي كنصرف عليهم في الدار. يعني الطلب الواحد اللي عندي يكون ولد الناس. ما عنديش مشكل، ما خصنيش شي واحد لاباس عليه ولا اللي عنده الفلوس، نتعاونوا انا وياه في الزمان ونوقفوا راسنا عادي. الحياة راه ماشي هي الفلوس، الحياة هي التفاهم والثقة. بالحق حتى انا يعرفني انا واحد الانسانة موراها امها ما تقدرش تسمح فيها، خصني نخدم باش نصرف عليها ونعاونو حتى هو على الزمن. ما عنديش مشكل، يكون غير ولد الناس. واخا. وهاد السيد اللي غنشوف لك دابا، ياك ما انت بحال دوك النوع ديال العيالات اللي كيطلعوا عندي هنا في ال live كيقول لك هو خصو يجي عندي؟ لا، ما يجيش لعندي. الا كان باغي الزواج انا نمشي لعنده. يعني انت تهزي ال paquetage ديالك وديري صاكك في كتافك وغتمشي عنده فين ما كان؟ الحق الفقيه غير هو يكون شي حاجة رسميه، بالحق ننزل انا مثلا غنديروا العقد في المغرب، ننزل عنده المغرب، نكتبوا العقد ديالنا ونمشي معاه حتى انا بقيمتي وكرامتي قدام عائلتي. انا برضو راه عندي عائله. واش انا قلت لك غادي تمشي عنده نيشان للدار emporter؟ ما كنتي Pizza Hut، راك انت امراة عندك حقوقك وعندك قوانينك وعندك القانون ديالك. راه حنا قلنا لك واش منين غتزوجوا، واش غتقولي لي جيت تنعس، جيت مصيبة الكحله، جيت تسكن معايا في الامارات، ولا تمشي عنده فيما هو كان؟ لا، نمشي لعنده فيما هو كان. فيما هو كان، صافي، الله يجازيك بخير. واخا. وعندك شي شروط من غير هادو؟ الا يكون غير ولد الناس. واخا. ولد الناس ويكون حار، راجل حار قاد يخدم ويهز راسو ويهز يكون دار. حار، ما كاينش مشكل، نشوفوا حار. الله يرد، واخا، الله يسخر الامور. انت حارة؟ لا، انا حارة. الله يسخر. واخا. معنا آية، 26 سنة، ساكنة في الإمارات، خدامة سرباية في القهوة، مع مزوجة ومطلقة، عندها بنية. البلية الوحيدة اللي عندها كتشيش ديك الشيشة ديال الضوء. الصلاة كتصلي مرة وتزقل مرة. الله يهدينا ويهدي الجميع، هذا الشيء راه معروف عند الجميع إلا من رحم الله، واحد فئة قليلة. باش نكونوا واضحين، باش ما نهضروش عليها هي، هذا الحال راه الامة ديال محمد في هذا الوقت راه الا من رحم الله. راه ملي كتمشي للجوامع راه كتلقى عمي المفضل وخالتي الضاويه اللي في الجامع. اما الشباب راه اللي كشاد شي كباري واللي في شي قمر واللي في شي كازينو. باش نتفاهموا عليها، نطلبوا الله الهداية للجميع. وبغات شي ولد الناس ما بين 30 عام و 38 عام، شي ولد الناس ما بين 30 عام و 38 عام. نشوفوا هذا الاخ اللي مهتم بها يكون ما بين 30 و 38. الا كان شي واحد مهتم يكتب انا مهتم بها. الا كنتي مهتم، الا قابل عليها كما هي، تفهمنا؟ ما قابلش ما تكتبش. يلا، اللي مهتم بها يكتب. نشوفوا هذا السيد هذا. تفضل اسيدي. انا هذيك. سي. السلام عليكم. وعليكم السلام سي الفقيه. ويا الكاميرا ديالك، الله يكثر خيرك. هي مرحبا، صيفط عليا سي الفقيه. اها، مرحبا، على الراس والعين، تفضل. خويا سير حيد، لا، سير. حيد من جدك البوله. ديك البوله حين جيتها وشعل لينا الضو ديال الدوله. اخر الكاميرا ديالك مسحها، الله يكثر خيرك. مرحبا سي سحب الفقيه. تريكو، ماشي بصبعك، ماشي بصبعك، تريكو عمرك دير صبعك هاكاك. قول لي يا اخويا، سماك الله؟ محمد. ابو محمد، شحال في عمرك؟ 36 عام. 36 عام. اش كدير في الحياه؟ حاليا حابس سي الفقيه. كنتي خدام، دابا congé؟ لا، حابس لو ليا الورقة سي الفقيه. انت فين جالس دابا؟ فرنسا. ها ما عندكش الوراق؟ سلاو ليا، كان عندي ديال 3 سنين سي الفقيه. ها هو التبعيد على هاد السيده، ما طلق لك ما طلق ليها صراحه. حيت يلاه كي دخلت مولف كنتفرج فيك السي الفقيه، متبعك هادي مرحبا بك. شوف، انا درت لك اخويا abonné. انت شوف لك شي انسانه تكون في اوروبا حداك، فهمتي، احسن لك. اما هاد السيدة كاينه بعيدة وما غطلق لك ما غطلق ليها، باش نتفاهم. والله سي الفقيه ما شفت l'annonce، غير كتبت لك وطلعت. ديما ماشي كنتفرج مشكل. فيك. انا راه تابونيت معاك. الله نطلع يحفظك راسك يا ودير سيدي. النداء. الله يحفظك. شكرا لك، شكرا. غنعاودوا النداء ديال هاد السيده، راه كاينه في الامارات، عندها 26 عام، مهتمة بشي ولد الناس العمر ديالو ما بين 30 و 38. اللي مهتم بها يكتب لي مهتم بها. أوه، سلام خويا الفقيه. خويا سامعك، واش مهتم بها ولا؟ لا لا لا، ما مهتمش. انا غير درك شفت l'invitation ديالك، انا كنت غير لا غير عبطني خويا الفقيه، راني غير نتبع فيك وخلاص. لا، حيت شفتك صيفطتي لي الصداق. لا لا، ماشي انا، لا الفقيه، انا راني غير نصيفط لك الكادويات وخلاص. هو راه cadeau صيفط وصلها هي. ايوا خلاص، خليها cadeau وخلاص. هو انا ضربني ترانو. مازال خويا، مازال راني معاك. لا، حيت انا شفتك صيفطتي لها cadeau، قلت هذا وقيلا بغى يخطب. لا، ما نخطبش خويا الفقيه، انا déjà راني bien. راك bien؟ والحمد لله والله. لا اخو، الله يعاونك، الله يسهل عليك. سلام خويا. الله يعاونك خويا. مهتم، بلاتي نشوفوا هذا السيد. اللي مهتم بهذه السيدة يكتب لي مهتم بها. يلا، الا كان شي ولد الناس مهتم ب آية 26 عام ساكنة في الامارات، بلاتي نطلعوا هذا السيد. اجا الحبيب، الحبيب اطلع، الحبيب، الحبيب، ها هو الحبيب بغى يتزوج بك. الحبيب، حيد الضحك، حيد الضحك. الحبيب. السلام عليكم. الحبيب، الحبيب. اخويا. كاميرا ديالك اخويا. ما عنديش الكاميرا ودا السي الفقي، ما عنديش. لا، عندك، عندك، غير هو انت ما بغيتيش ديرها. سير الله يعاونك، حيد. الحبيب غيبقى على الحبيب. واش الحبيب يتطور؟ الحبيب غيبقى حبيب. بصح. راه الدليل هو هذا، مسكاتب ليا مهتم وتقول لي ما عنديش كاميرا، باغي تكتب ليا في وجهي. باغي دابا انت بغيت تستحمرني، دابا انت باغي تستحمرني انا. طلع اخويا. اللي مهتم بهاد السيدة يكون العمر ديالو ما بين 30 38، هي راه كاينه في الامارات. تفضل اخويا، السلام عليكم. عليكم السلام، السلام عليكم. خويا، مهتم بهاد السيده؟ اه، نحاول، علاش لا. واخا، دير الكاميرا ديالك، تفضل. اه، تشوفوني؟ بالعمى. السلام عليكم. اه، تبارك الله، بال casque ديالك، معزز مكرم. نحيدو ولا؟ لا، خذ راحتك، خليك بالراحة ديالك. حيت غير كنسمع من ال casque وصافي. لا، خذ الراحة ديالك، الا انت مرتاح هكا خليك هكا. اه، مرتاح. مسح لي على الكاميرا باش تبان مزيان، مسح بهذا الشيء تزويف.